سمعت المهندس عبد السلام المنسي يقول: إنني لا أحاول الأداء أفضل من أي شخص آخر، إنني فقط أحاول الأداء أفضل من نفسي. نعم، إنها حقيقة، فدائما ما أراه يحاول التفوق على نفسه وليس على الآخرين. يبذل قصارى جهده للوصول إلى القمة، فمدت القمة يدها إليها ورفعته لأنه يستحق ذلك. ونرجو المزيد لمجموعات شركات إنتوباك للتعبئة والتغليف الحديث. Of the repercussions of our continuous support to the Egyptian industry